مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. اليوم سافرنا خارج بغداد، كنا مدعوين، كانت كلش سفرة حلوة وتونسنا. هاي هنا دا يسبحون، المسبح كان كلش حلو، وهاي الحديقة كل شي بيها ألعاب مال أطفال ومال كبار. هاي المسابح مسبح للكبار ومسبح للأطفال، كلش مكان حلو وروعة. هاي مبردات خالين. هاي احنا وصلنا أول سيارة، وهاي العائلة الثانية هم اجتي ثاني سيارة. هاي غرف النوم، غرفة الضيوف أو الصالة، كلش حلوة كانت. وهاي الغرفة تشرف على الحديقة والمسبح. مكان لطيف جدا، تونسوا الأطفال. هاي هنا قاعدة يم المسبح، شوية غيرنا جو حتى ما حسينا بالحر، لأن المكان مكيف كله. هنا الجماعة همين وصلوا وصرنا أقسام. هاي المجموعة الثالثة، السيارة الثالثة هم جوي عوائل. الحلو يعني كلش ألعاب مال أطفال بالحديقة يلتهون. هاي يعني قطعت أوراق مال عنب وقطعت تفاح من الحديقة، كلش شكله حلو كان، وكله ما شاء الله يعني واقع بالقاع من هالقد ما صاير. هاي الحديقة شقد حلوة، والطرمة كلش كبيرة، لو شقد ما تخلين سيارات تكفي. مراجيح، هاي زحليقة، شغلات للأطفال، فيشة، منضدة. وهاي أشجار العرموط ما شاء الله كلش حلو كان الحديقة مالتهم. أشجار رمان، عرموط، تفاح، والتمر، أشجار النخيل. هاي بالليل. هذا الرمان هذا شتوي هو والعرموط، مو هسه يصير بعده قوي، هذا يعني بالشتاء يصير كل زين يلحق. هذا العنب الصغار، أحلى شي أشجار العنب، يعني كلش أحبهم. الورق مالتهم يصير يعني ملفوف العنب يجنن، لأن فريش بعده صغار. هنا قبل السفرة بيوم كان دا يريد يجيني ضيوف، يعني متفقين قبل فترة، قالوا يوم 7/7 نجي يمكم، فأنا حضرت الأشياء اللي يحبوها. سويت دولمة، هاي الحشوة وهاي الخضار حفرت، والسلق حضرت هذا القدر والأعواد، خليت بوتيته همين حتى ما تحترق، ولفيت سويت جدر كلش كبير. خليته على صفحة. وهنا سلقت لوبيا، متفقين يجون يعني على غدا أو يعني يطلعون من يمي، فأني حضرت جهزت، سويت لوبيا وسويت حضرت دولمة وعجنت كباب عروق لأن أعرف شنو يحبون، سويت مقبلات، سويت برياني. بعدين ما أجون الضيوف، كل الأكل خرب لأن احنا عددنا قليل. هاي هنا كباب عروق هم سويت كمية كبيرة حضرته. هنا أنا سويت حشوة مال برياني. ما أعرف شنو ظروفهم وما اجوا، يعني حتى بعدني والله ما اتصلت. فبقى الأكل، هاي حشوة البرياني وهذا التمن الأبيض. ثاني يوم صارت هاي السفرة مالتنا. هنا هاي هناك حضرت الفحم علقته، وهنا أنا شويت تكة، وهاي ضلوع كله متبلي ومجهزي. وهنا طبخنا دولمة همين جاهزة جابوها بس خليناها على النار. وهاي ضلوع شوينا قسم وسويت قسم على النار حمس. وهاي كبة مال تمن. وهنا هاي للأطفال كبوسة ونساتل ونوتيلا، هاي السوالف. هنا سوينا موهيتو. وهاي العشاء طبعا نصنا تعشى وهيجي احنا على الواقف. وهاي القسم الثاني اللي ما تعشوا كانوا يسبحون، على ما طلعوا من المسبح اجوا ياكلوا. كانت سفرة كلش حلوة، تمنيتكم ويانا. وهنا هاي طريق العودة، رجعنا ثاني يوم الصبح. بنات لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات. أتمنى لكم نهار سعيد، دمتم في حفظ الرحمن، مع السلامة.